انا جيت. السلام عليكم. حلو. السلام عليكم. حلو. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نديكم معايا في la routine تاعي تاع la journée، واش درت، وين راني رايحة، كلش راح تعرفوه ب les détails معايا. غير نوض فتحت عينيا، رحت حطيت الحوايج في الماشينه نغسلهم وجوزت تنشيفه خفيفة للدار. après رحت باش نحط سنيوه تاع القهوة، يست قهوة تاع الدار. et après قلت ندير محاجب، رحت وجدت la pâte تاعي وبديت نخدم في المحاجب تاعي باش نزرب liquider عليا. قلت حبيت نخلص بكري باش نخرج ان شاء الله، parce que اليوم l'anniversaire تاع ماما. تفاهمت انا اختي باش نديرو لها surprise، parce que اختي، ماما راهي عند اختي plutôt. هي دارت لنا العشاء وانا ديت une tarte ورحت. ربي يحفظها لنا ان شاء الله وتكون جملة دايما ان شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا لهنايا حطيت القهوة باش يسقهوى، وبديت directement مع العجين باش ندير المحاجب. كنت حابة liquider كل الصباح باش نخرج امور بنتي شوية تتنفس. كنت مع المسيو باش يخرجنا. ما نخرج كاع نحوس كي الناس، خليني في الدار زعما تقولي لونجا. اي راني مقتنعة انا ماشي شابه، يخليني نخرج كاع ما خايف لي على الدزي. خرجني شوف بعيني العزارة يشوفوا زيني، وانت ديما مخبيني وحرام عليك يا بابا. وربي يحفظه ان شاء الله. خرجنا وربي يحفظه، خرجنا نحينا على خاطرنا ولعبت بنتي شوية ودينا شوية vitamine D. في دروب هيا نغني، في المسارح والساحات، في الحقول هيا نغني، ينطلق لحن الحياة. هيا للأفق البعيد ننشد اللحن. في دروب هيا نغني، في المسارح والساحات، في الحقول هيا نغني، ينطلق لحن الحياة. هيا للأفق البعيد ننشد اللحن. après كي كنا راجعين حبينا نديو une tarte في طريقنا لماما، كيما قلت لكم l'anniversaire تاعها. رحنا لهاد اللي بيع ال pâtisserie، بزاف ال pâtisserie تاعو بنين. كوموندينا وحده، bon ماشي كوموندينا، رفدنا وحده هكاك برك parce que ما يديروش تاع par commande تاع les anniversaires. هيا شرينا وحده ورحنا directement لدار اختي. رحنا لدار اختي، قعدنا شويه، après حطت لنا العشاء، تعشينا، يعطيها الصحه. هذا واش دارت لنا العشاء. Après ما تعشينا، بنتي كانت هارجه باش تهبط l'école وين تسكن اختي لتحت، عندهم une école primaire. ايا وليت هبطها وهبطنا نمشيو شويه، قالك تعشى وتمشى. هبطنا تمشينا باش نحرقوا les calories، باش نزيدو ناكلو الحلوى في السهره. هيا قلت لكم هبطت بنتي وهبطنا l'école. ما شاء الله هايله، فكرتني بزاف في les souvenirs تاع الطفوله والقرايه primaire. ما هي أسعد ذكرياتي؟ دعني أفكر. الله لا جد ذكريات. ومن بعد هنا كنا طلعنا للدار وبدينا نوجدو في السهرة، وماما ما كانش على بالها، غير انا واختي نوجدو في الطابلة تاع السهرة. Et voilà، ربي يحفظها لنا ان شاء الله. جن الله يقول أمي علمتني الأصول، أمي بيها الخير أشوف، أمي دنيا وبيها طوف، أمي دكتورة ودواء، أم أعز من الهوى، أمي ما تعرف حقد، أمي أحلى من الورد، أمي دكتورة.